مرحبا، كيف انت؟ كيف صحتك؟ بدي اسالك سؤال على السريع هيك. ايوه. بتجاوبني بصراحة. لو طلبت منك مرتك تطبخ اليوم انت الاكل، تطبخ؟ اكيد. ايه؟ اكيد. جد؟ ايش بتعمل لها؟ اي شيء. يعني لو طلبت منك كبسة. بعمل ابوها. والله. انام في الشارع. طب لو قالت لك شطف للولد؟ بشطف. اتصل عليها، افتح speaker، احكي لها انه اليوم، انه بكره الطبيخ عليك، شو بتحب اطبخ لك؟ يلا. بكره بدي انا اطبخ، ايش رايك؟ عادي يعني، ايش يعني مني الك؟ مني الك ليش؟ ايش صاير مش عادتك؟ طب لا عادي يعني خلص مرة رايحة. طب ايش بدك اياه نطبخ؟ بكره بدنا كرش. احسن شيء من معلم فيها انا. انا عارفاك ما شاء الله عليك، كرش بدنا. يلا بكره الطبيخ علي انا. يلا عاد. شو بدك يطبخ لك؟ ايش بدك يطبخ لك بكره؟ فاصوليا. بكره كل شغل الدار علي، منيح؟ الشطف والمسح والغسيل علي. هي بدل مرة. ايش ليش ضحكتي؟ هيك انبسطت؟ انا بدي اعمل بكره الطبخ علي، انا بدي اطبخ، بدي اجيب سمك وانا اعمله في الدار، منيح؟ شو يعني ما تحكي كمان مرة؟ بكره بدي اجيب سمك وانا اعمله في الدار. ولا ايش مالك يا منير؟ انت كنت معي فضحتيني. ايه بدي اجيب بكره مقلوبة نعمل اذا ما لقيت السمك. ايه ما مالك انجنيت؟ مقلوبة ولا سمك؟ ايش مالك؟ اذا ما لقيت السمك بدي اجيب مقلوبة. يمكن نعمل. ايه ما بدك ايش مالك؟ صفتك المحل بدك تعمل في عزة مقلوبة ولا سمك؟ واليوم العرس. هلا هو بيحكي ما تردش عليه. هلا لو طلبت منك زوجتك انه انت اللي تطبخ، بتطبخ؟ لو بعرف بطبخ. لو بتعرف تطبخ. طب لو بتعرفش بترفض؟ لا بحاول اخرب الطبخة واقول لها هي طبيخ. المهم بدك تطبخ. يعني واحد راينا واحد برضك. كلهم بطبخوا، تردش عليهم. بيكذبوا يعني؟ لا مش بيكذبوا. عشان يرضوا. لا انا حكيت زيك يا عم، ما تقلقش، حكيت زي بطبخ وبعملها، ممكن تكون تعبانة، ممكن تكون مشغولة، ممكن تكون حاجة، بس ساعتها ليش لا؟ لو قاعدة ومبسوطة وقالت لك روح يا سيدي بنتسلى وبنحرق الطبخة زي حالاتك. طب ليش ترد عليها؟ مش مرة ولا ما تكون مش نص الثاني؟ ولا ايش جايبينهم احنا؟ ايش؟ ايه اذا بدنا نقعد جايبين هم جايبينها مش هنخلص. ربنا قال رحمة بينكم مودة. طيب هلا بدي سؤال ثاني، سؤال ثاني، في مناظرة عندنا كثير حلوة. لو طلبت منكم انتوا الاثنين، انت وهو، تشطف للاولاد الصغار، بتشطفوا لهم؟ سقفة كبيرة له. ممكن موضوع لأسباب. لأسباب، شو هي مثلا؟ تكون مريضة عيانة. okay، انت ليش لا؟ لا لا. ليش لا؟ لا. ابنك يا راجل. ابني يا راجل. تعملهاش؟ لا. اخته كل شيء في ممكن اكل، الاكل مساعدة في اي حاجة. بتعرف يعني تعمل اكل؟ انا؟ بعرف. حلو كثير، حلو كثير. وانت بتعرف تعمل اكل؟ بتعرف تعمل اكل. هلا انا هيك بقدر اقول لك يعطيك العافية، انت خليك معي. okay؟ خليك معي. ايش اسالها؟ بكره الطبيخ عليك انت، قولها بكره انا اللي بدي اطبخ في البيت. اسمعي، بكره انا بدي اطبخ عني. ايش رايك؟ ايه؟ تجيب جاهز احسن لها. عارف المطبخ قبل هيك يا محمد؟ انا قدام التلفزيون بقول لك قولي لا عن جد بكره بدي اطبخ انا عنك. طبخه بكره مقلوبة. اقلب لي المطبخ كله بركي، خليني. مش مشكلة، بنشوف، المهم تطلع مقلوبة. انا طالعه وبكره متريحه. البس. لا لا ما بلبسش، لا هتاكل مقلوبة 100% ان شاء الله. اوه سقفه كبيرة له. اسمع، بدي اروح الاقي الطبيخ جاهز. نعم، ايش بدك؟ بدي اروح الاقي الطبيخ جاهز، انا صايمه ومش قادرة. اي طبيخ واي صايمه؟ ايش انت بدك تحملنا شمول على الصبح؟ انا قلت لك خلص، انا قلت لك بدي اجي الاقي الطبيخ جاهز. يلا bye. الطبيخ جاهز وخلص ومش خلص، ايش اللي bye؟ عشان خاطري هالمرة وخلص بس. بلا ما بلا خاطرك بلا مش خاطرك، ايش خاطرك؟ ايش في مالك؟ بالله يا ابراهيم امانه عن جد بحكي معك. الله يوفقك. امانه ومش ايش الامانة؟ امانه الله يوفقك عن جد، امانه امانه بس هالمرة وخلص، ماشي؟ ايش اطبخ لك اساسا؟ ايش اطبخ لك؟ شو اطبخ لك؟ قولي له اعمل لي مفتول. بدي مفتول، جاي على بالي المفتول، والله نفسي فيه. مفتول؟ ايش رايك بالمنسف كل مرة اعمل لك؟ نفسي في المفتول، ما انت عارف نفسي فيه والله من زمان. ولاقيك كمان ضرب بالبيت ومشطف لاحمد وطه. علي الطلاق انا انت تدلك على طارق هذا لطلق وقعت على عيادتك انا، فاهم ولا لا؟ بكره بقول لك انا تطبخيش، بكره مجهز طبخه ليوم الاحد مرتبه انا بدي اعملها. انا بدي اعملكم مقلوبة. مقلوبة اليوم تعلمتها وبكره ان شاء الله هعملها. ايش مطلوب اجيب معي؟ انا مصدقه لانه ما بعرفش اطبخ.